لما تحكي لك إنها مشتاقتلك وتضل فوق راسك لتجي تشوفها، معناها اللي بقلبها أكبر بكتير من اللي أنت شايفه. لما تدخل بأدق تفاصيلك، شعرك، دقنك، لبسك ولون كنزتك، حتى بارفانك وساعتك، لا تتضايق، لا يضيق خلقك. هاي البنت اللي بتحبك بجوز طالعك مو حلو بلبس البيت لحتى ما تبصص عليك بنت الجيران وتحكي لك سكر الشبابيك واختنق بهالشوب لحتى انت ما تبصبص. لما تحكي لك ليش اونلاين ما بتحاكيني، مع مين عم تحكي، تأكد انه هي واثقة منك، بس هي مجرد حركات بنات لابد منها، يعني انه بتغاروا هيك. لما بتنحول من كتر ما عم تغير صورتها على الواتساب وهي عم تحاكيك، معناها ما عم تلاقي شي يعبر لك عن حبها، شي يوصل لك شو في بقلبها. يمكن كل ساعة توصل لك غنية منها، بدها توصل لك أي شي يحسسك فيها. مع هيك إحساسها بعمره ما وصلك من ورا شاشة موبايل. هاي البنت اللي انت كل حياتها بتعيش كرمالك وتعمل كل شي كرمالك، رسمت حياتها معك، والرسمة كتير حلوة وانتو سوا. لهيك حافظ عليها واحميها بعيونك وما تنزع على الرسمة. أنا لحبيبي وحبيبي لي، يا عصفورة بيضة لا بقى تسألي. أنا لحبيبي وحبيبي لي، يا عصفورة بيضة لا بقى تسألي، ولا يعاتب حدا ولا يزعل حدا. أنا لحبيبي وحبيبي.